رونالدو وكلمة السر في انتقال راشفورد إلى النصر السعودي، ومستجدات انتقال يوسف النصيري إلى النصر. تزداد التكهنات حول مستقبل النجم الإنجليزي ماركوس راشفورد مهاجم مانشستر يونايتد، وسط تقارير تفيد بأن عدة أندية سعودية تسعى لضمه، وعلى رأسها نادي النصر الذي يلعب له النجم البرتغالي كريستيانو رونالدو. وكانت وسائل إعلام إنجليزية ذكرت أن 5 أندية سعودية تستهدف راشفورد البالغ من العمر 27 عاما، وهي الاتحاد والنصر والهلال والأهلي، إضافة إلى نادي القادسية الصاعد حديثا. وقالت صحيفة ميرو البريطاني إن اهتمام النصر بضم راشفورد خطوة منطقية بالنظر إلى سياسته التعاقدية الأخيرة التي تضمنت جلب نجوم عالميين مثل كريستيانو رونالدو. وأكدت الصحيفة أن رونالدو الذي زامل راشفورد في فترته الثانية مع مانشستر يونايتد قد يلعب دورا رئيسيا في انتقال اللاعب إلى النصر السعودي، حيث يمكنه تقديم توصيات بناء على معرفته بإمكانية راشفورد داخل وخارج أرضية الملعب. وتابعت رونالدو كان له دور تحفيز لإدارة النصر على استهداف أسماء لامعة في الصيف الماضي، ويبدو أن اهتمام النصر براشفورد يأتي ضمن هذه الاستراتيجية لجلب المزيد من الأسماء الكبيرة. وعانى راشفورد الذي سبق أن صرح بأن رونالدو قدوته في عالم كرة القدم فترة صعبة استمرت 18 شهرا، ما جعله يفكر في الانتقال إلى ناد جديد وسط صعوبات في العثور على ناد أوروبي يستطيع تحمل راتبه الكبير. وفي تصريحاته الأخيرة أشار راشفورد إلى رغبته في التغيير قائلا: بالنسبة لي شخصيا أعتقد أنني مستعدا لتحدي جديد وخطوة جديدة. عندما أغادر لن تكون هناك أي مشاعر سلبية، لن تسمع أي تعليقات سلبية مني عن مانشستر يونايتد، هذه هي طبيعتي كشخص. وأضافت شبكة سكاي سبورت البريطانية أفادت أن مانشستر يونايتد وجه أنظاره نحو أوسيمين كبديل محتمل للإنجليزي ماركوس راشفورد الذي خرج من حسابات المدرب الجديد روبن أموريوم، حيث استبعده البرتغالي من الفريق 3 مباريات متتالية خلال أسبوع واحد. وأفادت الشبكة أن خروج راشفورد المحتمل في يناير يفتح الطريق أمام أوسيمين، وسط تأكيدات حول دخول الشياطين الحمر في محادثات مع ممثلي اللاعب، وستكون خطوتهم التالية هي الاتفاق على الشروط الشخصية معه. وأوضحت سكاي أن المهمة الأصعب في الصفقة ستكون التفاوض مع نابولي حول بيع اللاعب، لأن النادي الإيطالي سيطلب قيمة انتقال لن تقل عن 75 مليون يورو للتخلي عن المهاجم النيجيري. وتأتي هذه الأنباء تزامنا مع بعض التقارير السعودية التي أشارت إلى اهتمام النصر السعودي بالتعاقد مع أوسيمين في الميركاتو الشتوي لتشتعل المنافسة على ضم اللاعب خلال الأسابيع القليلة القادمة. يذكر أن صاحب 25 سنة نجح في تسجيل 12 هدفا وصنع 15 مباراة لعبها مع جالاتاسراي في الدوري التركي والدوري الأوروبي هذا الموسم. أما عن انتقال يوسف نصيري إلى النصر، كشفت تقارير صحفية عن آخر التطورات الخاصة باحتمالية انتقال النجم يوسف النصيري إلى نادي النصر خلال فترة الانتقال الشتوية المقبلة. التقارير أوضحت أن إدارة النصر قد قدمت عرضا جديدا إلى نادي فنربخشة التركي في إطار سعيها لحسم الصفقة وتعويض الرحيل المرتقب للنجم إندرسون تاليسكا. قيمة هذا العرض الجديد بحسب التقارير بلغت 38 مليون يورو في انتظار معرفة رد فنربخشة. هل تريدون سلسلة من هذه الفيديوهات عن انتقالات المزيد من الأندية مثل ريال مدريد، برشلونة، الهلال ومزيد من الفرق الأوروبية والعالمية؟ أتمنى منكم دعمنا في الاشتراك في السوبر ثانكس أو في سوبر شات أو في الملصقات العجيبة أو الانضمام إلى العضوية. وفي نهاية الفيديو لا تنسوا الإعجاب، الاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم جديدنا.